عدوان الغاشم على اخواننا اليزيديه. ندين ونستنكر العدوان الظالم الغاشم الذي دمر ابناء المكون اليزيدي. والله العظيم هذا مستشفى مدني، وابوه من العرب وابوه من اليزيديه وابوه من كل المكونات. ندين ونستنكر العدوان الغاشم ذات الظالم الذي والله العظيم يضرب على الاطفال. والله ما ضرب غير الاطفال. والله ابو مستشفى مولدات، مو حريم ولد، مو كل شيء. هذا العدوان الغاشم، هذا فعل الاتراك، هذا فعل تركيا. ندين ونستنكر حنا العرب. اخواننا اليزيديه يضطهدون مرة ثانية، اولا داعش وثانيا تركيا. والله العظيم هذا الاجرام عينه، هذا الاجرام عينه. ندين ونستنكر هذا العدوان الغاشم على اخواننا المكون اليزيدي. وين كرامة العراق؟ وين سيادة العراق؟ وين الكاظمي اللي يشوف العمل هذا؟ انقتل اكثر من حوالي 100 طفل، اكثر من 110، 100 مرأة. واحد شوف كل الموجودة تتفرج على انقاذ الاطفال من حدر البلية، من حدر الانقاذ. ندين ونستنكر ونستعين بالكاظمي، نستعين بالكاظمي، لان هذا عمل اجرامي، والله عمل اجرامي يحاسب عنه الله ثم القانون. ندين الكاظمي على هالشيء هذا، الجريمة البشعة هذه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.